السلام عليكم ومرحبا بكم. الفيديو اللي فات كنت قلت لكم راه هذيك البوطه اللي كانت عندي، داك الفورنو كيطلق الغاز، وبغيت نشري فورنو جديد. وفعلا بقيت كنقلب في يوتيوب وشفت الفورنويات اللي كاينين، وساعة داكشي اللي انا مشيت نخرج باش نشري اللي لقيت في يوتيوب كانوا قال لي اما فينيزيا ولا كاندي. مشيت قلبت عليهم، درت عليهم كلشي، قلبت في مرجان، قلبت في كلشي، كاع اللي الحوانت ديال الفورنويات اللي كاينين حدايا قلبت فيهم. الساعة ما لقيتش كاع لا فينيزيا، لقيت فينيزيا صراحة ما لقيتش كاندي. فينيزيا ما عجبتنيش صراحة، حيت ملي جينا قلبناها هذيك اللي كانت عندهم مهرسه، فبالتالي ما عجبتنيش نهائيا. وشريت هاد اونيون تيك، وصراحة خيبه بزاف. جبتها وها انا كيفاش نوريكم، انا فاش جيت نجربها وحده ما بغاش تخدم. انا مشيت اهم حاجة كنشوف هذاك sécurité، قلت راه ضرورية، مشيت شريتها فيها sécurité، شريتها ب 1200 درهم، وكنت كنقلب على اي وحده فيها sécurité واخا تكون حتى اكثر من الثمن. ساعة ما لقيتش، لقيت غير هذه بوحديتها وشريتها. الساعة هي ديال هنايا ما بغاش تخدم ليا هذيك الرابعة. فاش هزيت هذوك الحديدات ديالها تلقاهم بحال مصديين، انا غنوريه لكم كما في الفيديو، مصديين ولا ما عرفت شنو هو هذاك الشيء. ما عجبنيش الحال، حيتاش يعني راه شريه جديدة ماشي شريه قديمة باش ناخذها بحال هكا. ثاني حاجة، انا هذه القضية بغيت نقولها لكم، الا شي واحد باغي يبيع لكم ما تشريوش هذيك اللي محطوطة عنده. انا قال لي راه هذه هي اللي كاينه عندي فيها sécurité، خذيها راه مزيانه. وثاني حاجة ما تاخذوش الا عطاكم الكرتونه ديالها ماشي نفس هذا الاسم ديالها، ما تاخذوش. واخا هو يبقى يقول لكم لا ماشي مهمة الكرتونه اصلا راه بحال ما فيها حتى شي حاجة، لا خذوها ب l'emballage ديالها يحلها لكم، ما تاخذوش شي وحده راه كيبقاو يتفلوا على الناس. هو في الغالب كان عارفها راه خاسرة، حيت راه ديتها ليه وبقى تيقول لنا لا، وبقى باغي يدابز معنا، قلنا لا وانتم اللي ما عاد تبقى لا خسرتوها. ومن بعد ملي قلنا ليه لا، يعني الزوج ديالي بقى تيقول ليه لا ما خسرناش، هو يقول لي صافي هكا، وما بغاش يعطينا الفلوس، بقى تيمرضنا وصافي تا بزز، يعني بزز باش عطانا الفلوس. عاد مشينا عند شخص واحد اخر وشرينا هذه سميتها اكتيف شيف. بعدا عطاني هذيك الكرتونه ديالها يعني ب l'emballage، حليناها زعما زوينة، وحتى فهنا كنجرب لكم العيار. الاخرى هي كتقيسها كتلصق فيها العيار، هذه بعدا الوسط ما كيلصقش فيه العيار الا في الجناب واحد البليصات اللي كنلصق فيهم العيار، بالتالي حاجة زوينة. والحد هذيك الحديدات اللي الفوق ديالها عرفتي ثقالين ما كتجيش نهزهم بسرعة، ونقيه. وحتى هي صراحة هذيك السيدة اللي كانت كتبيع لينا، ديك اللي خدامه تما، بغات تعطينا وحده محطوطة تما، قالت لنا خذوها راه بحال ماشي ضروري تاخذوا كرتونة جديدة. وهذيك قلت لها لا اعطيني كرتونة اللي زعما في l'emballage ديالها ولا شي حاجة محلولة، قلت لها راه بحال. ومني قلبنا هذيك المحطوطه عندها لقينا فيها واحد الضريبة، فبالتالي انا بحال كيبغيو يعطيوك داك الحاجة الخايبة. هي هذه جبدتها ليا ما فيها لا ضربه لا والو، زوينة والحمد لله. دابا راه دوزت بها واحد 3 ايام بحال هكاك، صراحة زوينة، وقلا يومين ماشي 3 ايام، صراحة زوينة بزاف وكطيب مزيان والعافية ديالها زوينة، وحتى داك الحديد ديالها ثقيل. وجربت اهم حاجة جربوا ديك البريكه عندهم باش بلا ما ديوها حتى للدار عاد تبقاو تجربوا ويجيكم خاسرة، فاش غترجعوها وبقاو يمرضوكم ويقول لكم لا تقدر تكونوا نتوما خدمتوها خايب ولا خدمتوها. المهم انايا كنحاول نبين لكم هذوك الاغلاط اللي درت. اهم غلط هو ما تاخذوش شي حاجة محطوطة عندهم يجيبوها لك جديدة. ثاني حاجة يجربها لك تما ماشي تديها للدار. وثالث حاجة الا بقى باغي يعطيك هي هذيك الحاجة زعما شي حاجة بلا كرتونة ديالها ولا داكشي ما مقادش ولا سميتو، قول ليه لا اصلا راهم مخلصين فلوسكم. اهم حاجة هي ديروا معاه بيع مقال ولا تقولوا ليه راه الورقة ديال ال garantie، لان هذاك في الاول بقى كيتمرض علينا على الورقة بزز باش عطاها. كنتمنى الفيديو يعجبكم ويكون مفيد لكم. شكرا.